السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم على احسن ما يرام. اليوم غنتكلم لكم على افضل سيرو طبيعي لعلاج السعال والتهاب الحنجرة والبحة وتقوية جهاز المناعة. هاد السيرو الاسم ديالو دوسيفوكس. كيحتوي هاد السيرو على مواد طبيعية جد فعالة من مستخلصات العسل والزعتر والبروبوليس وزيت الكاليبتوس. هاد السيرو جد فعال في تقوية جهاز المناعة، يعالج السعال الجاف، يطرد البلعوم المتراكم في المجاري الهوائية، أيضا كيساعد على توفير الراحة وتهدئة الحلق المتهيج، وأيضا كيعالج لنا داك الالتهاب ديال الحنجرة. طريقة الاستعمال ديال هاد السيرو يجب تحريك المحلول جيدا قبل تناوله. بالنسبة للكبار معلقة كبيرة 3 المرات حتى 4 المرات في اليوم، وبالنسبة الأطفال معلقة صغيرة 2 المرات حتى 4 المرات في اليوم. بعد الفتح تبقى هاد السيرو 4 أسابيع. هاد السيرو ممنوع على المرأة الحامل والمرضعة والأطفال أقل من 3 سنوات، وأيضا يمنع على الأشخاص التي يعانوا من حساسية تجاه مستخلصات خلية النحل، وأيضا ممنوع حتى على مرضى السكري إلا تحت استشارة طبية. بالنسبة للثمن ديال السيرو الصغير تيدير 49 درهم، والثمن ديال السيرو الكبير تيدير 69 درهم. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، وما تنسوش تشاركوه مع جميع الأصدقاء والإخوان والعائلة حتى تعم الفائدة. وكل من يواجه ضيق التنفس والسعال والتهاب الحلق حاول أن تشارك مع هذا الفيديو، وما تنسوش تابونوا معايا في القناة ديالي باش يبقى ديما يوصلكم الجديد ديالي، ونتلاقاو في فيديو واحد آخر.